عندك لون فانيليا لاتيه او لون بريز، الجنب ده هيمشي معاك جدا. اهلا بيكم، معاكم امير اسعد من قناة ديكور ورسم. النهاردة هنركب حائط بديل الرخام وبديل الخشب بالوان زي ما حضراتكم شفتوها كده، مناسبة جدا للالوان البيجات والفانيليا والبريز. زي ما حضرتك شايف كده الشكل بنجمعه الاول، وبنبدأ بعد كده لما نستقر على افضل شكل للوحين بنبدأ ناخد خط في نص الحائط زي ما حضرتك شايف كده. وبعد ما بناخد خط في نص الحائط بنبدأ ناخد يمين وشمال متر 22 لما بنكون بنركب لوحين، وبنراجع المقاسات كويس جدا زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا الحائط ده عندنا في الاخر كده العمود مش مظبوط، فاحنا برضك هنوريك اللي انت ممكن تعمل فيه ايه. والحائط عندنا تجميعته جاء في الاخر ناقصة 2 او 3 سنتي من كل جنب، فطبعا مش هنجيب لها الواح بديل الخشب وهناخد منه حاجة بسيطة ونرمي الباقي. فاحنا عملنا فكرة ممكن تعجبكم. اول حاجة بناخد مقاسات اللوح وبنبدأ نقطع بالقطر، بنحط حاجة مرتفعة وبنضغط، وبعد كده بيفصل الجزء بتاعنا. انا لما باجي اقطع بقطع زيادة كام ملي في اي قطعات انا بعملها. زي ما حضراتكم شايفين كده ببدأ اراجع كده، انا عرفت العالي والواطي اللي في الوزرة، فببدأ بالصاروخ انعم زي ما حضراتكم شايفين كده الاجزاء اللي انا عملت عليها نقط بالقلم بتاعي. بعد كده مكان علبة الكهرباء زي ما حضرتك شايف كده ببدأ احط لزق، وبعد كده بالسيليكون ببدأ اضيف على مكان العلبة. طبعا لو انت شغال بتجيب سيليكون رصاصي مش اسود زي اللي في الفيديو ده، لان ده العميل كان جايبه، والاسود ده مش افضل حاجة في الشغل. بعد كده بحط اللوح بيطبع لي مكان علبة الكهرباء، ودي اسهل طريقة ممكن تعملها، اللي انت تحط لزق وتحط سيليكون، وبعد كده تحط اللوح في المكان اللي انت محدده يطبع لك مكان علب الكهرباء. بعمل ايه انا هنا؟ بروح قاطع اصغر شوية علشان اضمن العلبة ما توسعش مني. وبعد ما بركب بقى والحائط ينشف قبل ما بمشي ببدأ افتح مكان العلبة دي مظبوط زي ما حضرتك هتشوف في الاخر. زي ما حضراتكم شايفين كده ببدأ أجيب السيليكون، ده سيليكون عظم تركي. بجيب أنبوبتين على كل لوح، بوزع أنبوبتين، اللوح بياخد أنبوبتين. أنا هنا ليه بقول لك الأسود لأ؟ مش عشان هو ضعيف ولا حاجة، لا هو كويس كل حاجة، بس هو يعني أي سيليكون بيطلع على جنب اللوح على اللوح بيسيب أثر شوية غير الرصاصي، فاللون الأسود بيبقى بهدلة شوية في الشغل، فانت بتخليك في اللون الرصاصي بيكون افضل من الاسود، لكن هو نفس الخامة. يعني لو جالك اشتغل بيه زي ما احنا شغالين كده. مهم جدا بعد ما بتوزع تحط على الحروف بتاعة اللوح، ودي اهم نقطة، اللي كل الحروف لازم تحط عليها السيليكون. ببدأ اضغط في كل الاتجاهات كويس جدا جدا، وبالذات الحروف او الطروف. باجي اركب اللوح التاني، طبعا ده افضل شكل للالواح ديت، لان بيجمع في النص كده بيديك شبيه الاوبن بوك بس هو مش اوبن بوك. ببدأ اضغط على الجزء اللي في النص ده كويس جدا، ومهم جدا ان انت تضم اللوحين لبعض علشان الفاصل ما يبانش قوي زي ما حضرتك شايف كده. هنا بعد ما ركبنا اللوحين بنبدأ ناخد الطول بتاع الستيل زي ما حضراتكم شايفين كده، وبعد كده بنبدأ نحط على شرايح الستيل بنحط السيليكون العظم التركي. طبعا في انواع كتير، في مصري وفي صيني في السيليكون، بس انا بفضل التركي بيكون اقوى شوية. طبعا عندنا بديل الرخام ده المصري، والمصري ممتاز صراحة، يعني جودته كويسة جدا. بديل الخشب هو اللي مستورد زي ما حضرتك شايف كده. ببدأ أركب جنب اللوح مباشرة. هنا بقى باجي في الجزء الأخير، أنا عندي 2 أو 3 سنتي ناقصين، فأنا ببدأ أحط شرايح ستيل في الآخر علشان ما اجيبش لوحين بديل خشب وبعد كده اخد طرف صغير منهم وارمي الباقي، لان العميل كان جايب الالواح ناقصة 2 سنتي في كل جنب،
فاحنا فكرنا اللي احنا نحط شرايح ستيل وهتشوف شكلها في الاخر، لان احنا عندنا الحائط فيه عوجة مش مظبوط جنب العمدان. هنا ببدأ بقى في اخر شريحة دي بشيل منها الطرف الاخير ده علشان ما تبقاش شكلها في الاخر مش حلو. كل لوح بديل خشب بديله نص انبوبة سيليكون عظم تركي زي ما حضرتك شايف كده، بوزعها بنفس الطريقة وبضغط على البديل الخشب كويس جدا، وطبعا بحطه جنب الستيل، ولازم يكون الستيل مظبوط، ما يكونش فيه يعني داخل على الستيل من فوق او تحت. وهوريك دلوقتي ممكن تعمل ايه لما تيجي تركب بديل خشب. بعد ما بتركب بديل خشب بتبدأ تجيب المتر وتبدأ تقيس شرايح الستيل، بتشوف مقاساتها، ودي مهمة جدا، فوق زي تحت زي في النص، علشان لما تيجي تفنش الحائط يكون الستيل مظبوط. هنا ببدأ أفتح العلبة زي ما قلت لحضراتكم، أنا بقطعها على القد، وببدأ أفتح العلبة على قد المكان. ودي أفضل طريقة، اللي أنت تفتح العلبة على قد المكان بالظبط، علشان لما تيجي تحط الشاسيه والوش ما يبانش أي حاجة. زي ما حضرتك شايف بتمشي على مهلك كده وبتقطعها على قد العلبة، تيجي تحط الشاسيه والوش زي ما حضراتكم شايفين كده، ما بيبانش اي حاجة فيه والدنيا بتبقى تمام. ومكان القطعيات طبعا يفضل اللي هو ما يبانش بالشكل ده. بعد كده بقى بنبدأ نشيل الستيكر اللي على الستيل. وطبعا الطرف الاخير ده احنا عملنا فيه ستيل، هيبقى شكله برضك كويس جدا، افضل ما انت تسيبه كده زي ما حضراتكم شايفين. طبعا الحائط عندنا ما كانش مظبوط يعني، وحضرتك هتشوفه في الفيديو كده معانا. بعد كده بنبدأ نشيل كل الستيكر اللي على بديل رخام. طبعا في ستيكر بيبقى ماسك شوية، فبيبقى ده بيبقى بالنسبة للفني متعب شوية، بس طبعا بيطلع زي ما حضرتك شايف. وفي ستيكر بيطلع قطعة واحدة على طول، فدي مش فارقة يعني، الموضوع الاتنين بيبقى واحد. وهنا بعد ما فنشنا الحائط، أهم حاجة ببديل الرخام وبديل الخشب التقفيل زي ما حضرتك شايف كده، لان ده بيفرق في الشكل جدا والقطعيات. هقول لك طبعا الاسعار عشان الناس اللي عايز تعرف ممكن الحائط تكلفها ايه. عندنا بديل الرخام بيبدأ من 650 ل 750. عندنا هنا شرايح الستيل هتلاقيها في حدود 60 او 70 جنيه. بديل الخشب ال20 سنتي هتلاقيه في حدود 400 جنيه. السيليكون العظم من 100 ل 120 جنيه. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، لو انت مش مشترك معانا اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوفكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.